السلام عليكم خواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. اللهم بارك، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. عندنا واحد الوصفة غنوريها لخواتي بإذن الله، مزيانة بزاف، مزيانه السعله، مزيانه الحلاقه، مزيانه ندات الريه ديالنا، مزيانه المعده، مزيانه المصراني الكبير، مزيانه بزاف والله العظيم وربي شاهد. يلا غزاله، هيا غنوريها لكم. بسم الله. ها هياك، هيا عندي الويزه، هيا ديك الويزه اللي كنشربوها في اتاي، كل واحد واش كيقول لها، هي فيني معروفه على الوريقات ديالها باش تفهموها. الويزه عندي بابونيش ولا منصانيه، بابونيش ولا منصانيه، عندي القرنفل ولا عود النوار ولا المسمار، كل واحد واش كيقول له. عندي الحامض، الليمون، الليمونه ها هياك، الليمونه غنعملو غنص ديالها. بسم الله على بركة الله. غنشبرو هذه الويزه وكنعملوها في الكاسويله ولا في البراد، ولا المهم في كتغلي في الكاسويله، كتشبر كممسه هيدايا ولا كتعمر المعلقه ولا هذه، كتشبر هذه هيدا وكتقيها في الكاسويله، كتشبر القرنفل ها هيدا، كتعمل 9 ولا 10 د القد القرنفل، ها هما كطيحهم في الكاسويله حتى هما. كتشبر المعلقه، معلقه صغيره منصانيه، معلقه هادي كتعمرها منصانيه ولا بابونيش، بابونيش كتقيها في الكاسويله، كتقطع النص د الليمونه، تقطع النص وتقطعها وتقيها في الكاسويله. ها هي انا عدلته باش ما يجيش الفيديو طويل. بسم الله. ها هو هانتي، هذا انا طيبت غليته، طيبت القرنفل، الليمون، البابونيش، الويزه، هاي طيبت من هنايا. بسم الله توكلنا عليك. يلا دابا غندوزو نصفيه باذن الله. بسم الله. كنجيبو الكاس وكنصفيه. بسم الله. هانتي كنقيه يطيب، كيغلي ديك 4 ساعات وكنطفيلها باش كيطلقوا لي ديك الاعشاب، كيطلق الليمون، كيطلق ديك القرنفل، يطلق كلشي صافي. كنعمل الكاس، كنشبر كاس د الماء وكنخويه. بسم الله. هذا عمرته لهنايا، ما نقصش بزاف، عمرته وعملته راه مزيان حتى نروح، مزيان نروح، مزيان نشم، مزيان باش كيرجع الشم، الشم اللي كيمشى له الشم ديالو باش كيرجع كيردو ديك السعله. دابا الريح كيتبدل، داخله شويه البروده، غيتبدل لنا الجو، غنشربوا هذا باذن الله. راه مزيان بزاف والله العظيم، مزيان بالذات، مزيان من كل شيء. بسم الله. ها انتم كنشربوا بغرضكم باذن الله. بسم الله. ما في حتى مذاق والله العظيم الا غزال، فيه ديك المذاق د الليمون. واللي عندها الطونسيو كيطيح لا ما تقيش الليمون بزاف، تقي غير ربيع، ما تعملش النص كامل، تعمل غير ربيع. واللي عندها طالع تعمل النص كامل، لا المراه ولا الراجل ولا كلشي يشربوا، كلشي مزيان. الليمون يشربوه الاطفال، كيشربوا كلشي، كيشرب الليمون، راه مزيان بزاف. ملي تمشي للطبيب يقول لك الريح الكراجيم ولا هذه السعله وديك الشيء، يقول لك امشي للدار اولا البيت، عصر الليمون، الحامض الليمون وشربوا،
راه مزيان بزاف، الليمون راه مزيان معطاه غا الله، والله العظيم الا مزيانين. والسعلة لا شبراتك السعلة ما تبغي تحيد، جا الروح ما كيبغي يحيد، جا سبحان الله العظيم. دابا الجو كيتبدل كتولي ها الحساسية ها. انا نزلتكم هاد الوصفة بالصحة والراحة وعملوا لي اللايك والجرس يوصلكم الجديد ديالي، والرحمة للوالدين. والحمد لله الحاجه اللي كنزلها كيجبروا عليها الناس، الحمد لله كيسردوا لي يعيطوا لي في التليفون كيقولوا لي تبارك الله ما شاء الله. الله وكنفرح وكنقول رحموا لي الوالدين، رحموا لي الوالدين. وهذا كولا هذا في سبيل الله، كنزلوا الحاجه في سبيل الله. راه هنا نعملوا النيه، والنيه في الله. هي تمشي للطبيب وتمشي نهادي، ولا ما قدتش النيه بديك الطبيب وقلتي انا ماشي يجيب الله التيسير ويشافيني الله، ما تبراشي. الحق الا مشيتي عملت النيه والنيه ديالنا في الله، وقلت ان شاء الله يا ربي غادي يشافيني الله على اليد السيد، غيشافيك الله. والاعشاب ولا كل شيء اللي عملته وقلت انا ان شاء الله باش نجبر عليهم، غتجبر عليهم باذن الله بالقدره الله تعالى وبركه. والنيه ديالنا في الله، حنا السبب وربي الكمال، حنا غنسبوا وربي غادي يكمل باذن الله. ايوا صحتكم اخوتي، ومرحبا بكم في وصفات راديو التطوانيه. عملوا لي اللايك والجرس يوصلكم الجديد ديالي، وشكرا شكرا بزاف، وشكرا خواتي واسمحوا لي وانا الله يسامح. وكنشكر خواتي فيما كانوا، حيت العالم فيما كانوا كنقدم لهم التحيه ديالي والشكر ربي العالمين. وكنشكر خواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، والجزائر وتونس ليبيا مصر السعوديه الدول العرب كاملين. واسمحوا لي وانا الله يسامح، وبسلامه اخواتي، سمحوا لي.